بغينا نطيبو وجدة. وخويا الزينات بغينا نطيب. والله حتى الهربة بالله. تحداكم تكملوا الفيديو حتى الاخر. يلا فهمت والله تتحماق بالله. جيت نبدل النفسية ونبدل الجو حيت وحدانية. وعندي الجفاف العاطفي. شوف عيش الرومانسية وانا لا، وحق الله العظيم الا بالظلم هذا. دابا انا كنبكي واخا ما نبكيش مباشرة. على وين مشات؟ وين داك الضحك؟ طحت من فوق الحمار. تضحكي تضحك نبلوكيك. بالله عليكم واش انا وجهي وجه العربية؟ جاية راكبه عليه بكل ثقة، كاع ما رضاش بيا، هزني رفدني للسما وحطني. يعني نحس ايوا هذا هو الفن. اما بقى ما يعيش كل شيء خسر. واحد المجيمر ديال الفاخر. ها انت اختي شوف كيف مزوقه، شوف الكاي تحط عليه واحد الطويجين طيحي حداها اختي مع النجوم، تكبيها شوية ترشي الماء. يا سلام باش هيت لكم هاد الكليسه. بقيها. ها النساء تيرشقوا الحجارة. خالي بغى الشوايه يشوي، ها كيفاش تشوي. تيرجموا السلبية اللي كاينه عندهم في الشيطان مدينة الداخلي اكادير رحلات ديالهم فريدة من نوعها. في النفس اللوامة. ها هما تيرشقوا السلبية والمرض. bravo bravo. تا والله تا بنادم حماق، والله تا بنادم عندك تفرفر. اختي داكشي مدلي بزاف. الله يجعل اختي اللهم العقوبة ندلي بخير ولا وصافي. ما ندلي. هو البنات اللي عندهم صدر صغير زوينين، واللي عندهم صدر كبير زوينين، كلهم زوينات، البنات كاملين زوينات، ولكن انت خايبة. هاي الموتور ديال المغرب وهاي البنت الحرام ديال المغرب. هذه مال عاوتاني. في الشارع. نتاع القاعدات خايبين. الاولى دخله هذه، الثانية ديما يتحطوا على الحاجة اللي راني لابساها هنا، عاد ندخل في la vidéo ونبدا نهضر. الثالثة هاد الدخلة هذه اللي معايا انت، غير هاد الحركات هادي. بدلا غير راس ياكم. قسما بالله تجاهلوا بالله، ترى هذه هي الجهلة هذه. او معليش حطيتو في الارض. اني عندكم كلشي بخير، اش كتعاودوا؟ صحيحه مزيان. ها الحب، ها الزواج، ها الاتهال، ها ال mariage. والله حتى بخير الا فتينا انت. الدراوي ملقا. إيكا وكان c'est quoi ta situation amoureuse؟ ما داوى ربي دراب، ما داوى ربي قال السوق نون. إيكا وكان توجهها بحال باطمه واش تهضر بالثقة. هذه هي ثقة النفس عند القهويات. وما تنساوش لو وصلتوا معنا حتى لهنايا ما تخلي واحد like و subscribe أمد لي ما وفعلوا الجرس ورتاج. باش يوصلكم أمد لي. كل جديد باش نجيبوا الجزء التالي.